أيها المشاهد الكريم، تحيتي إليك في هذا اللقاء المبارك حول موعظة من المواعظ الحسنة النبوية. تلك المواعظ النبوية التي أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم يربي المجتمع من خلالها في كل مجالات الاجتماع الإنساني وفي كل مجالات المجتمع، بما يحقق للمجتمع أمنه وأمانه. وموعظة اليوم تتطلب منك أيها المشاهد الكريم أن تعيش معي اللحظة، فإنها لحظة فارقة ولحظة تحتاج إلى كثير من الحكمة ومن التأمل والتدبر والوعي. كيف موقف سيقع للصحابة وسيتعرض له الصحابة وسيعرض على رسول الله صلى الله عليه وسلم دايركت، موقف مباشر، موقف فجأة. كيف سيتعامل الرسول صلى الله عليه وسلم مع هذا الموقف، وكيف سيحقق الموعظة النافعة التي تعلم الجاهل والتي تمنع غضب الصحابة والتي تجعل الضرر خفيفا وتعالج الضرر بكل حكمة. بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد إذا بأعرابي يدخل المسجد، فنظر إليه الصحابة وإذا بالأعرابي ماذا فعل؟ إذا بالأعرابي يبول في المسجد، يقف ويخلع ثيابه ويبول في المسجد. والعرب لم يتعودوا على هذا الفعل ولا يحبون هذا الفعل، والمسلمون أكثر وأكثر إذ جاءهم الإسلام فجعل المساجد أماكن عبادة وأماكن طهارة، ومن ثم غضب الصحابة وأخذوا يرفعون أصواتهم على هذا الأعرابي وأرادوا أن يضربوه وهكذا. وإذا برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول للصحابة ماذا؟ دعوني دعوني، وهذا يعني لا تتدخلوا. ثم يبدأ صلى الله عليه وسلم في معالجة الأحداث فيقول له: يا أعرابي، ما دفعك إلى هذا؟ فيقول: يا رسول الله، عندنا في المكان الذي أعيش فيه بما أنني من الأعراب لا نفعل غير هذا. فإذا برسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمه ويعظه موعظة بليغة، يقول له: يا أخ العرب، إن هذه المساجد لا تصلح إلا لعبادة الله وذكر الله وإقام الصلاة، وفي الرواية وتلاوة القرآن الكريم. إن هذه المساجد لا تصلح لأمر من أمور الدنيا التي هي مثل البول والنجاسات وما إلى ذلك، لأنها معلم من معالم النظافة ومعلم من معالم الطهارة التي جعلها الله سبحانه وتعالى مكانا لتدريب المسلمين على النظافة ومكانا لتدريب المسلمين على الطهارة. انظر أيها المشاهد الكريم كيف أن الرسول صلى الله عليه وسلم بموعظة خفيفة رشيقة، بموعظة كلها الأناة وكلها الحلم وكلها التشويق، وهو يسأل الأعرابي ويقول للصحابة: لا تزرموه، لا تقطعوا عليه بولته، لا بد أن نعي هذا الأمر. ولذلك لو أنني سألت سؤالا وقلت: لماذا قال الرسول للصحابة لا تذرموه، ولماذا قال لهم لا تقطعوا عليه بولته؟ هل لديك أيها المشاهد من تفكير في هذا المنع من الرسول صلى الله عليه وسلم للصحابة وترك الأعرابي يبول في المسجد؟ أيها المسلمون الأعزاء، ألتقيكم إن شاء الله في موعظة أخرى جديدة، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.